واساتذتي واخواتي اللي موجودين في القاعه، طبعا شرف كبير ان احنا نبقى موجودين في اسيوط، الكليه الام لكل كليات الصعيد. انا اولا وكيل كليه وليس عميد. ولا فرقاش. يلا الحمد لله. ان شاء الله رب العالمين هنتكلم على حاجه زي الكرونيك ريفراكتوري كوف كده. هو موضوع يعني الى حد ما ممكن فيسنج في البرايفت كلينكس بتاعتنا وفي الهوسبيتال. نسبته مش كتيره، لكن لازم انا اخلي بالي منه، وممكن يبقى عيان يبقى مزعج جدا جدا عندي في العياده ويجيني فريكوينتلي وما اعرفش هعمل له ايه وهدي له ايه وايه هل في جايد لاين للموضوع ولا لا. هو كل الكلام على الكرونيك ريفراكتوري كوف كونسنسس جايد لاين وليست ستريكت جايد لاينز نقدر نمشي عليها. فناس بتجتهد انها تعمل حاجه. الدكتور نزار كنت حضرت له مره حاجه فبيتكلم على الكف، الناس بتوع الانترستيشيال، حاجه انتراكتابل وملهاش حل، وفعلا العيان مزعجه جدا للعيان وانا مش عارف اعمل له ايه. فاحيانا في حاجه جديده دلوقتي نزلت بره هنتكلم عليها برضه عشان نبقى في برضه حاجه معلومه جديده الناس تبقى عارفاها. الكف طبعا زي ما حضراتكم عارفين الديوريشن بتاعها، عشان انا اقول اكيوت كف ليس ذان 3 ويكس، من 3 ل 8 اسابيع بنقول عليها سب اكيوت كف، والكرونيك كف اكتر من 8 اسابيع. الكلام ده ممكن يختلف في الاطفال شويه عشان ديفرنت مورفولوجيكال ستراكشرز بتوين الاير واي، فبيقولوا ان الكرونيك كف في الاطفال اكتر من 4 اسابيع. ده البيزك بتاع الكف ريفلكس، وطبعا لازم نعرفه لان الدراجز اللي هنستخدمها برضه هتشتغل على الكف ريفلكس، فمهم جدا ان نعرف طبعا السيربرال كورتكس، البرين ستيم، الكف سنترز، الافرنت باثواي بتاعت الكف ثرو ذا فيجاس نيرف والسوبيرو لانرجيال نيرف. وفي حاجات بيستخدموها بتوع الاي ان تي احيانا في الريفراكتوري كف في بعض الحالات ان يعملوا حاجه اسمها نيرف بلوك للسوبيرو لانرجيال نيرف عن طريق الثايروهايد ممبرين، ويحقنوا فيها ليدوكاين مع ستيرويدز، ودي فاليو انها تقلل بقى الهايبر سنسيتيفيتي بتاعت الكف ريفلكس. وفي حاجات بقى بالنسبه للافرنت خلاص ثرو ذا سباينال والفارنجيال سباينال والفرينيك نيرف والفيجاس. وطبعا حاجات كتيره جدا بتبقى انيشيتد من خلال الافرنت باثويز، حاجات بقى الابر اير واي واللور اير واي والاسوفاجاس، وما ننساش الايه، وما ننساش الجزء بتاع الاسوفاجاس ثرو ذي الاسوفاجيال برونكيال ريفلكس والجاسترو اسوفاجيال ريفلكس والفارنجيال اسوفاجيال ريفلكس واللارنجيو فارنجيال ريفلكس. دي يمكن الحاجات اللي مهمه جدا هنا في النقطه بتاعت السلايدز دي، النيورونال ثيوري او النيورال انجري اللي ممكن تحصل، وبنشتغل عليها في بعض الحاجات اللي هي النيورو ميديوليتورز افكت، وممكن تدي بنفس للعيان بعض الحالات بتوعت اللي ايه العيانين اللي عندهم كرونيك ريفراكتوري كوف. فالعيان بنوكشيوس ستيمولاي بيديني ايرج تو كوف، في فيسيولوجيكال كوف ذا فيسيولوجيكال ميكانيزم بروتكتيف ميكانيزم. النيورونال ثيوري ده من خلال فيرال انفكشنز، انفايرمنتالز، كيميكال، الرجي، الحاجات اللي فيها دراجز كلها ممكن تشتغل على النيورونال باثوي او النيورونال انجري، فممكن تديني ايرج الكف، وبرضه تديني نفس الكلام بتاع الكف هايبر سنسيتيفيتي سندروم، وتشتغل على الكف ريفلكس، ادي دراجز يغير الميديوليشنز بتاعت الكف ريفلكس ويحسن العيان بشكل كويس. ده بقى خلال الديفينيشنز بتاع الاي سي سي بي 2015، انه بيقولوا ان الكرونيك ريفراكتوري كوف ده عباره عن كوف persisting for more than 8 weeks remain unexplained after investigation and therapeutic trial that conducting according to the practice guideline. يعني انا كمان بعد ما استنفذ كل المحاولات بتاعتي to treat these patients، بعد كده بوصل للديفينيشن ده كرونيك كوف او كرونيك ريفراكتوري كوف. النيورونال ميديوليتري افكتس احنا عندنا في كلاس A وكلاس B او كلاس 1 وكلاس 2. الكلاس 1 بتشمل الجابابنتنز والبريجابلنز وبتشمل الاميتريبتالين. في نيورو ميديوليتر 2 دي بتشمل حاجتين، بتشمل الباكلوفين واللو دوز اوبيت. فدول النيورو ميديوليترز اللي احنا بنستخدمهم بنمشي عليهم في حكايه اللي هي الكرونيك ريفراكتوري كوف. دي يمكن حاجات سكيماتيك او سكيدولز كده للانيشال اسسمنت للعيان بتاع الكرونيك كوف في الادلت. ان احنا لازم تعرفوا بس معلومه، سيبكم بقى من السلايدز والكلام اللي موجود. ذا موست كومن 80 ل 90% من الحالات بتاعت الكرونيك كوف، ولازم اعمل لها اكسكلوجنز. 3 حاجات مهمين جدا. اول حاجه الازمه، ثاني حاجه الابر اير واي كوف سندروم، ثالث حاجه عندنا الريفلكس، ورابع حاجه اخيره كومباينيشن اوف ذا 3. يعني ممكن 2 من ال3 دول يبقوا مع بعض وبرضه ياثروا لي يعملوا لي نوع من الكرونيك كوف. فمهم جدا اكسكلوجن ال3 حاجات دول، الريفلكس والابر اير واي كوف سندروم والازمه. بيسموها حتى 3A
3A. 3A هي الازمه، والاي الثانيه الالرجي. الالرجي يقصد بها الابر اير كوف سندروم، لان لازم يبقى معاها الرجيك او نون الرجيك راينوساينوسايتس وبعض الكرايتيريا الثانيه. والاي الثالثه الاسيد انديوسد ريفلكس. فدول مهمين جدا 80 ل 90% من الحالات. ال 10% او ال 15% الاخرانيين دول ما لهمش سبب. بعد ما استنفذ كل الانفستيجيشنز ان اشخص دول، اقول ده على خلاص ده عيان كرونيك ريفراكتوري كوف، وهنا في انديكيشن نستخدم بعض الايه الميجرمنت او بعض التريتمنتس الاخر. من خلال الهيستوري طبعا بعرف الكوف، الانست ديوريشن، الكاركتر التريجر بتاعها، السبيوتم، الفوليوم، الكاركتر، بوستشرال فاريشنز، الديورنال فاريشنز، والسموكينج، والاوكيبيشن، والدراج هيستوري سبيشالي الايس انهبيتور. في بعض الحاجات كلو فور دايجنوزس اوف كرونيك كوف سسبكتد باثولوجي. مثلا في البرايمري سيلري ديسكاينيزيا موجود بقى سايتس انفيرسس، ممكن يبقى معاها كارتاجنر، الحاجات اللي زي كده اعمل الفينو الاقي لو فينو. الحاجات دي كلها بتساعدني في التشخيص. السيستيك فايبروز عن طريق السويت كلورايد تيست، الفورن بودي برونكوسكوبي فيري امبورتنت. ونخلي بالنا جدا، هنتكلم على اي ار اس كده بعض الكويشنز اللي حطيتها جديده في موضوع الكرونيك ريفراكتوري كوف لازم اعملها. اني امتى اعمل العيان ده برونكوسكوبي، امتى اعمل له سي تي. مش كل عيان انا هحتاج له سي تي، لكن عندي ريد فلاج. ريد فلاج دول لما الاقيهم على طول اجري واعمل على العيان ده اعمل له سي تي وبرونكوسكوبي، سبيشال لو العيان عنده هيستوري اوف سيجرت سموكينج بشكل ايفيدنت. الحاجه الثانيه لو عنده كوبوشيوس لانج سكريشن، لو العيان ده عنده فيفر، عنده ويت لوس ومش متفسره وبديله تريتمنت ومش متحسن، هنا في انديكيشنز ان نعمل السي تي واعمل البرونكوسكوبي. دول يمكن الحاجات المهمه جدا اللي خلي بالي جدا منها از ريد فلاج. والحاجه الثانيه طبعا ديسنيا مع الكرونيك ريفراكتوري كوف بتاعت العيان ومع هايبوكسيا، هنا لازم العيان ده يبقى اسيسد بشكل كويس جدا ثرو ذا سي تي اند برونكوسكوبي. الكاف هايبر سنسيتيفيتي سندروم ده ممكن يبقى بوست انفكشوس الرير انتيتي، لكن بيبقى في الغالب بيبقى بيرسبيتيتنج بالثلاث حاجات اللي احنا قلنا عليها، الريفلكس والاسيد انديوسد ازمه والحاجات اللي هي بتاعت الابر ايروي كاف سندروم. وطبعا كلهم دول بيشاركوا في ان يعملوا لي حاجه اسمها كاف هايبر سنسيتيفيتي سندروم. الديزيز بتاع الكرونيك ريفراكتوري كوف ده بورلي اندرستود. كومبلكس نيوروباثيك باسواي او اتيولوجي في الاورال نيورو ميديوليتر زي الميتريبتالين والباكلوفين والجابابنتين والبريجابيلين continue to be the most commonly used agents for the management of chronic refractory cough. الامباكت طبعا بتاع الكرونيك كوف والكرونيك ريفراكتوري كوف حضراتكم كلكم عارفينها، الانكونتنس والفوميتنج والاكزوهوشنز والسينكوب، بالذات فتره الكوفيد كان بيبقى حاجه مزعجه جدا للعيان. اول ما يلاقي العيان كح الناس بتجري من حواليه، فبيبقى سسبكت، لكن حتى بيبقى مزعج جدا للسايكولوجيكال امباكت بتاعت العيان والكواليتي اوف لايف بتاعت البيشنت. في الاطفال مختلف كتير زي ما احنا قلنا، الديوريشن بتاعها بيبقى اكتر من 4 اسابيع في الغالب. بيبقى طبعا بيبقى الريسبوند الاميونولوجيكال ريسبونس والديفلوبمنت والميموريال ريسبونس بتخلي الانفكشنز والكونجنت اموري ذا موست كومن اتيولوجي فور كرونيك كوف في التشيلدرن. انا هعدي بسرعه عشان التايم. الاطفال يعني طبعا مهم جدا الكرونيك بروتراكتد برونكايتس، ده من الحاجات المهمه جدا في الاطفال ونخلي بالنا جدا منها ككوز. وطبعا مشكلتها ان انا بحتاج انتيبيوتكس بس فور مور ذان 3 to 4 ويكس. الكرونيك كوف ان اذر ديزيز اهمهم طبعا عندنا الاي ال دي، وفي اوبن ليبل ستادي في الاي دي البيرفينيدون ريديوس من 24 ساعه اوبجكتيف الكوف كاونتس اند امبروفد الكوف ريليتد كواليتي اوف لايف. احيانا الريفورميوليتد صوديوم كروموجلايجيت امبروفد برضه الاوبجكتيف كوف باي 31% في البيشنت بتاعت الاي بي اف. في حاجات دي جديده نزلت دلوقتي حاليا للاي بي اف هنتكلم عليها في الاخر. الابر ايروي كوف سندروم اللي كان يسمى قبل كده حاجه اسمها البوست دريب سندروم، مهم جدا اتوقعه في عيان عنده الرجيك ونون الرجيك راينوساينوسايتس او راينايتس، بيبقى في تريكلينج في الثروتس. ممكن العيان يبقى دايما ممكن يبقى معاه راينايتس او راينوريا ونزل الرجي، وممكن يبقى معاه نزل بلوباي. فده كلهم بيديني سسبكت للعيانين بتوع الابر ايروي كوف سندروم. اهم نقطه التريتمنت بتاع الحالات اللي زي كده، الفيرست جينيريشنز انتي هيستامينكس. النون سيديتنج انتي هيستامينكس هاز نو رول ان تريتمنت اوف ابر ايروي كوف سندروم. فيري امبورتنت. وليه؟ عشان ليها انتي كولينرجيك افكتس وبيشتغل على الكف ريفلكس بشكل كويس جدا وبيحسن يعني فوق 99% من العيانين. الايتروجينيك كوف زي ما حضراتكم عارفين الايس، وممكن بقى بعض الحاجات زي البايفوسفونات والكالسيوم تشانل بلوكر سبيشالي اكسربيت الناس اللي هم بري اكزيستنج عندهم ريفلكس فبيزود معاهم الكف. الايس ممكن يحصل من اسبوع لشهر بعد استخدام الايس، والامبروفمنت ممكن يحصل بعد على الاقل 1 مانث افتر ستوبج، وممكن في بعض الحالات بعد اسبوعين.
التريتمنت بتاعت الكرونيك كوف احنا في بعض لازم اعمل الثيرابيوتيك ترايل اوف اي سي اس سبيشالي في بعض الحالات، مثلا زي لو كان ازمه وانا مش واخد بالي لازم اديله ثيرابيوتيك ترايل واشوف الريسبونس بتاعها هل اتحسن العيان ولا ما اتحسنش، وبناء عليه اقدر اقيم الامور بشكل كويس جدا. الاي ار اس جايد لاين اون دايجنوز اند تريتمنت اوف كرونيك كوف في الادلت والتشيلدرن. في alternative antitussive strategy is reduce the hypersensitivity by neuromodulations زي low dose morphia والجابابنتول والبريجابلين طبعا ادفوكيتد. وفي حاجه جديده دلوقتي ان حاجه drugs that tackle النيورونال هايبر sensitivity by blocking the excitability of afferent nerve by inhibiting targets such as ال ATP receptor ال B2X3. ده من الحاجات المهمه جدا وبيستخدموه كتريتمنت بشكل كويس خالص. الانتي تاسيف ثيرابي عندي الكودين، عند الديكستروميثورفان ممكن يدي نفس البنفيت بتاعت الكودين بس الكودين افضل بس ملهوش نون سيديتنج افكت. الكودين بستخدم من 40 ل 60 مللي جرام 4 تايم ديلي، وممكن استخدم حاجه اسمها بنزوتيت. يعني الى حد ما الحاجات دي مشكله الكودين برضو مش متوفر كتير، لكن لو موجود الى حد ما بيدي بنفيت بشكل كويس. اول كويشنز اللي في الاي ار اس قالوا هل العيانين دول انديكيتد فور سي تي؟ زي ما احنا حكينا ان السي تي هستخدمه لو انا عندي ريد فلاج، هنا لازم اعمل السي تي. واستخدام السي تي بكثره هنا طبعا بيتكلموا على الراديشن بتاعت السي تي. ليه في اليونايتد ستيت 4100 حاله من 7 مليون كيس حصل لهم دروباكس من الراديشن. الكويشن 2 الفين والبلاد ايزينوفيل يوز تو بريدكت التريتمنت ريسبونس في الكورتيكوسترويد والانتي لوكوترين ان كورونيك كوف. طبعا ممكن لازم نعمل ترايل ونعمل بقى الميتاكولين تشالنج تيست تو دايجنوز سبيشال الناس اللي عندها فاريانت ايكوفالنت ازمه. ده من الحاجات اللي بتفيدني بشكل كويس جدا في العيانين اللي هم كورونيك كوف. الانتي انفلاماتوري برونكو دايليتور مهم جدا. الشورت تيرم اي سي اس ترايل بستخدم شورت تيرم انتي ليكوترايين من 2 ل 4 اسابيع في البيشنت اوف كرونيك كوف. كل هذه محاولات استخدمها عشان استبعد بعد كده ان اقول العيان ده عنده كرونيك ريفراكتوري كوف وخلاص وابدا العلاج بتاع النيورو ميديوليتور. الانتي اسيد والبي بي اي والاتش 2 بلوكر هل انا هستخدمها في العيانين دول؟ والبروكاينيتكس هل ليها فاليو؟ فيها فاليو بشكل كبير جدا لو العيان عنده ايفيدنت اوف ريفلكس. لا احيانا في بعض الحالات الاقي في حاجه اسمها هيدن ريفلكس، العيان ما عندوش السيمتوم لكن ابعته لبتاع الانف واذن يقول لي ده في عنده اريتينويد انفلاميشنز وعنده ريفلكس وجاج والعيان سايلنت ما بيشتكيش من حاجه، وبالتالي هنا ليها دور كبير جدا. النيورو ميديوليترز هنا في سترونج ريكومنديشنز ان انا استخدم اللو دوز مورفين ان ادلت بيشنت وذ كرونيك ريفراكتوري كوف. وده طبعا بعض الترايلز راندومايز كنترول ترايل على لو دوز مورفيا وادت بنفيت بشكل كويس جدا. هنا الترايل اوف جابابنتين وبريجابلين في البيشنت وذ كرونيك ريفراكتوري كوف، ده هنا كونديشنال ريكومنديشنز مع لو كواليتي ايفيدنس. النون فارماكولوجيكال ثيرابي هل ليها رول ولا لا؟ سجست ترايل اوف كوف كنترول ثيرابي من خلال الفونياتريكس. ممكن اعمل فويس ثيرابي، ممكن اعمل بتاع الفونياتريكس يعملوا بعض المحاولات ان يحسن في بعض الحالات، لان احيانا بيبقى الفوكال كورد نوت كوابتد مع بعض بيسموها انكمبليت جلوتيك كلوجرز. في بعض الحالات بتتحسن مع الفويس ثيرابي مع الفونياتريك بشكل كويس جدا. لما يبقى في كرونيك وود كوف وذ نورمال تشيست اكس راي هنا الترايل اوف انتي بايوتكس طبعا شود بي يوزد عشان تو ايفالويتس هل العيان ده فعلا بيتحسن معاه ولا مش بيتحسن معاه. هنا بقى الكلام اللي هو الجديد السبستانس بي انتاجونست، حاجه اسمها اورفي بيتنت. اورفي بيتنت ده شود مودست افيكاسي في الفيز 2 ترايل. نيو كلاس اوف دراجز هاد بروفد دراماتيك امبروفمنت في الكرونيك كوف في الفيز 2. في حاجه اسمها البي 2 اكس 3 ده انتاجونست بيرونيجينيك ريسبتورز، ده فيرست انتاجونست حاجه اسمها جيفي بيكسانت، وده استخدموه في الاي بي اف وادى نتائج بشكل كويس جدا جدا في بعض الحالات، ونتائجه دلوقتي كويسه جدا وادت استيموليشن لبعض الشركات انها تنزل ادويه زي كده. ده اللي منزلها شركه باير. والاورف بيتا انت مش بعمل دعايه لباير بس هو ده الحاجات الجديده عشان نسمع عنها يعني مش موجوده في مصر. ده فيرست كاتيجوري وانس ديلي تريتمنت في الايديوباثيك بالمونري فيبروزس في الكرونيك كوف. Substance B is important to cough mediators ونيوروكاينين ريسبتورز برضو اذا كي ثيرابيوتيك تارجت. ده ممكن استخدمه ان دول بلاي رول في اللنج باثوفيسيولوجي فور اي بي اف. Reducing the cough for IBF therapy decreasing the repeated mechanical injury of the lung could slow disease progression. يعني برضه ممكن استخدم الحاجات زي كده بتقلل الديزيز بروجريشن. النيوروكاينين ريسبتور ده expressed في البرين region associated with the sensation of urge to cough. الأورفيبيتنت has ideal profile for treating chronic cough in small tablet once daily. فده ممكن يدي بينفيت لبعض الحالات ويدي نوع من الفيوتشر بروجريس في الحالات اللي زي كده ان ممكن تحسن بعض العيانين. في الفيس 2 ترايل 30 مللي جرام من الاورفيبيتنت significantly better than placebo في الكف فريكونسي والريفراكتوري unknown chronic cough patients in predefined group with high frequency of cough.
فده ان طبعا الريفراكتوري انون كرونيك كوف ده هاي انمت نيد لاغلبيه الناس في حالات فعلا ما بقاش فيها حلول، فلازم بندور على حاجه عشان تحل لنا القصه دي كلها. فممكن يكون نوع من اللايت فور ديفلوبمنتس اوف مور دراجز فور كرونيك ريفراكتوري كوف. الايديوباثيك بالمونري فيبروز از كرونيك لايف ليميتنج اورفان ديزيز which cough is a cardinal symptom، ودي اكتر حاجه بتزعج العيان. الاف دي اي ده فويس اوف اي بي اف بيشنتس، فبيدي بقى ان دول ان الكوف was really so deep that I felt like I broke my ribs، وبالتالي ممكن طبعا تدي بنفيت كتير جدا في العيانين بتوع اللي هم بياخدوا الاوربيتنت. انا اعتبر كده خلصت كده اون تايم. شكرا. شكرا دكتور محمد، دايما اون تايم، حضرتك ملتزم.